سالو تو الموند، ان شاء الله راكم ملاح وان شاء الله قاع تكونوا بصحه مليحه. مرحبا بكم في توت نوفيل بارتي من لا فورماسيون تاعنا. رانا مشينا كومام اي دونك انكور لا ريمارك لي لازم تكون دائما اذا مازال ما شفتوش درنا من قبل. دونك جو فو سوجير تشوفوا لي فيديو اللي درناهم ديجا، هكا باش تقدروا تتبعوا معنا واش حنديروا اليوم. فوالا دونك لحقنا ليطاب اللي نحطوا فيها ليماج تاعنا، نسيريو ليماج لابليكاسيون تاعنا اللي ما يبان فيها والو encore une fois parce que le body تاعنا il est vide. donc حنيتيليزي واحد لا كلاس اسمها image très bien. ولا هنايا هادي image l'argument image واش راهو يحوس نهبطو شويه لتحتها، راهو يحوس image provider تما راهو يقول لي اوكي وراهي ليماج تاعك بروفايدي لي ليماج تاعك. دونك انا حنستعمل كلاس واحده اخرى اسمها asset image très bien. ولا هنا نعطيلو الاسset name encore une fois نشوفو لازم يكون type string. دونك هنا لازم نعطيلو الباث اللي يروح له لهذيك ليماج. صوف انايا هنايا في لي فيشي تاعي ما عنديش، مازال ما دخلت ليماج، مازال ما درت ريان n'importe quoi. donc je vais créer un nouveau fichier que je vais appeler assets. et في هذا le fichier assets راح نحط فيه l'emploi du temps تاعي ولا la photo, voilà la photo تاع l'emploi du temps تاعي parce que je vais insérer une image. donc je vais voilà, et donc j'ai fait un copier-coller tout simplement, حطيتها في le fichier تاعي et j'ai fait exprès نحطها بهاد la façon verticale ماشي horizontale باش تعمر لي le screen تاع l'application تاعي directement. donc jusqu'à maintenant ça va. عندي le fichier assets تاعي، عندي لهنا a path نقدر نكتبو باش كي يروح لهذا asset image يروح يحوس على ليماج يلقاها. مي كاين une autre étape لازم نديروها قبل ما نقدروا ناكسيديو ولا نوتيليزيو هاد ليماج. سي لازم نروحوا للدوسي تاعنا pubspec.yaml. هذا pubspec.yaml فيه تو سامبلومون كاع العفسات اللي نسحقوهم لابليكاسيون تاعنا. دونك هنا نلقاو dependencies, environment, development dependencies. par exemple هذا a package Cupertino icons, package تاع icons اللي نستعملوه. دونك راهو لهنا وكنحب نزيد باكيج واحد اخر. دونك يسوفي جوست نعرف الاسم تاعو بلوس لا فيرسون اكسيتيرا. كي نزيدو نهبطو شويه لتحتا فوالا نلقاو هادية اون كومونتير اسمها assets سي لهنا وين نحطو باغ اكزومبل لي بيبيوتيك تاعنا، نحطو لي فوتو تاعنا كاش سكريبت هكايا. دونك راح نديكومونتيها باش نقدر نكتب faites attention parce que la façon déjà اللي تكتبوا فيها la façon اللي تحطوا فيها شغل تنساو espace برك ça peut causer un problème. et donc essayez تجيبوها exactement كيما لازم. دونك انا ليماج تاعي راهي في الدوسي اسمه assets. دونك حنبدل الاسم تاعه هادو images assets واسمها OH majuscule type de photo JPG. très bien, ما دالي aucun problème تما خلاص. باسكو par exemple كاين مرات وين تنساو l'espace voilà يديرلكم un problème. donc vraiment il faut respecter ça, il faut respecter les espaces لهنا ما منا. donc لازم تكتبوه exactement كيما لازم. c'est bon. la photo تاعي راهي déclarée في le fichier تاعي pubspec.yaml donc نقدر نوتيليزيها et je vais le faire justement. donc copier le path هذايا ونحطو لهنا ولازم يكون string. انا جاب لي لازم يكون string. دونك نحطو لهنا نروح نديبا console reloaded. نورمالمون كي نفتح لابليكاسيون تاعي سوبر راني افيشيت ليماج تاعي، درت لابليكاسيون كيما حبيتها راهو يافيشي لي لومبلوا دو طون تاعي. مي فرانشمون ماش عجبني قاع كيفاش ندير باسكو جام با كو خلى لي هاد لاسباس منا اون بليس شغل عبز لا فوتو دو فاصون كو تكفي في l'écran تاع l'application. donc je crois que je vais utiliser une autre classe de façon que يافيشي هاني مسكن qu'on va voir dans un instant. donc pour la dernière partie تاع le tuto تاعنا
قلنا بلي هاد لو فيد اللي راهو لهنا اكزاكتومون ماهوش عاجبني اون بليس لا فوتو بيان لومبلوا دو طون بزاف كوندونسي سي ديفيسيل نقراو واش كاين داخل. دونك راح نوتيليزي واحد لا كلاس اسمها ليست فيو وراح نخدمو بواحد العفسه اسمها رابين راح تشوفوها دوكا لي سوبر امبورطون حيت تيليزيوها بزاف ان شاء الله. اي فوالا دونك كونترول بوين دونك هذاك بيريود بوين يخرجوا لنا plusieurs enfin multiple choices. دوك انا واش حندير wrap with widget لو كان نحب نرابي هذه بإن كولون هذه ليماج نحب نرابيها بإن كولون نقدر container تاني padding صافدير نعطيها padding سي الادجز تاع الويدجت تاعي نقدر انا موديفيهم زعما باغ اكزومبل شحال حابه لا فوتو تاعي تكون بعيده على هاد من الفوق ولا من الكوتي دونك سي سا. مي انا كيما قلت حنوتيليزي ليست فيو برك باسكو لافونتاج تاع ليست فيو اونفا دوك نشوفو دونك كونترول بوين wrap with widget باسكو ما كاش لهنا ليست فيو دوك ندير ويدجت ديريكتومون نبدل اسمها نكتب الويدجت راني حبتها. دونك لا كلاس هذه اسمها list view فوالا ودونك غير كملتها دار لي error the name perimeter child isn't defined. علاش isn't defined باسكو لو كان نروحو لي زارغومون تاع list view ونحوسو على هذا child pardon ما كاش كاع child نقدروا نحوسو من الغدوه ما كاش هم لي زارغومون تاعها مي كاين children قلنا ياخ بلي children و child سي لا ميم شوز باردون سوف كو children سي بلوريال دونك نقدروا نحطو plusieurs widgets باغ كونطخ child نحطو وحده برك. اي دونك واش حنبدل تو سامبلومون هادي children هادي child باردون نرجعها children لا ونسقم الحالة من شوية نزيدو هكا سوبر. دونك لو كان نروحو نشوفو لا بون راني دايرة ايرور باردون apparemment c'est cache parenthèse quelque part peut-être expected to find فلا تاع list view oops bon list view هاذيك image هاذيك widget هاذيك list view هاذيك bon donc je vais chercher l'erreur ونعاود نكمل la vidéo. Voilà donc finalement كانت كاينة une parenthèse لهنا زايدة encore دوك نسقمها ونعاود. فوالا دونك لا بارونتيز كانت بلاصتها لهنا وهاد البروبليم حنتلاقاو بيه بزاف جو سي با انا صرالي بزاف البروبليم تاع لي بارونتيز سورتو كي ندير رابين مي سي با غاف. دونك كنروحو نشوفو لابليكاسيون تاعنا نلقاو بلي لا فوتو تاعنا لومبلوا دو طون راهو حاكم كاع ليكرون ومام هاد لا بارتي اللي ما تبانش لو كان نطلعو برك نقدروا نشوفوها اي سي سوبر. اي لافونتاج تاعها ليس فيو فيو عندها children تسمى نقدروا نحطو plusieurs widgets باغ اكزومبل لو كان نحب نحط ويدجت واحد اخرى كاين واحد الويدجت اسمها container اوكي دونك هاد الكونتينر عنده height نديرو 200 وعنده width نديرو 200 وما يهمش باسكو اصلا list view لا كلاس list view دوك تبدل لي ديمونسيون وحدها دونك ترجعو دو فاصون كي يعمر لي لو بودي كاع ونعطيلو اون كولور باش يبان color colors dot فوالا هاوليك الكونتينر تاعنا دونك 200 شحال دير 220 فوا 200 نورمالمون ما يعمرليش هاد ليسباس كاع مي كي يوتيليزينا لا كلاس ليست فيو عمرها كاع دونك فوالا لافونتاج تاع ليست فيو وهذه وحده من بزاف لي كلاس اللي فيه فلاتر. دونك سي لا فان تاع لا فورماسيون تاعنا ان شاء الله عجبتكم و دونك abonnez-vous ديروا جيم et merci beaucoup.